إلى أن أوصله الزمن إلى هذه المنطقة التي هي الآن محل مرقده الشريف. باخمرة قديما الآن سميت باسمه، يسمونها محلة القاسم ابن الإمام الكاظم. إجا وقت النهار اتوارى خلف النخيل صايرة على الشط. هالأثناء إجن الفتيات وإجن النساء يستقين، إلا عندها هدوم تغسل هدومها، إلا عندها مواعين تغسل مواعينها، تريد ما توديه. وعلى ما ينتهن من عملية الاستقاء كل واحدة تحكي ويا الثانية، واحدة تقول فلان راح، واحدة تقول ما أدري شنو. القاسم أصم أذن عن سماع كلام الفتيات، لكن أكو كلمة كأنما نفذت اخترقت قلبه. واحدة تقول لها الأمر كذا، الثانية تقول لا مو كذا. قالت هو كذا، ردت عليها ايش قالت؟ لا وحق صاحب بيعة الغدير ما كان الأمر إلا كذا وكذا. كلمة دخلت بقلب القاسم. طلع من بين النخيل، اتنحنح حتى ياخذن النساء سترهن، ثم التفت سلم، رددنا عليه السلام. قال أختي أنا سامع واحدة من عندكم تقول لا وحق صاحب بيعة الغدير. قالت اي نعم هذا أنا اللي قلت صح، ولا وحق صاحب بيعة الغدير. اكو مشكلة؟ قال لا بس أريد أستفهم منو صاحب بيعة الغدير. قالت ما تعرفه؟ قال لا أريد أعرف، أنا سامع عن واحد يسمونه صاحب بيعة الغدير، لكن أريد أعرف هو اللباني لو غيره. قالت ذاك الضارب بالسيفين، الطاعن بالرمحين، مصلي القبلتين، صاحب بدر وحنين، أبي السبطين، والد الحسن والحسين. قال منو هذا؟ طاعن برمحين. يعرفه مو ما يعرفه، لكن يريد يتأكد. طاعن برمحين ضارب بسيف، من هو؟ قالت ذاك نور المشارق والمغارب، وذلك هو الشهاب الثاقب، وسهم الله الصائب، وأسد الله الغالب، سيدي علي بن أبي طالب. بعضهم يعلق هم التذييل الثالث، بعد يسأل يريد يشوف حجم الولاء. قال من تعنين بعلي؟ قالت هو فحل الفحول، وأخو الرسول، وزوج البتول، وسيف الله المسلول، علي.